الآن معنا مارسيلو، مساء الخير. هل استحقيتم أكثر مما كنتم تنتظرون؟ كنا نعرف جيدا وليست هنالك مباراة سهلة اليوم مرة أخرى. تركنا كل ما لدينا في الملعب ولم يكن لدينا وقت للراحة، ومن شاركوا اليوم قدموا أفضل ما لديهم وبعضهم لم يكن يشارك كثيرا، وهذا ما يجعل الريال مدريد عملاقا وعظيما، وهذا ما فعلناه. هل تعتقد أن الإرهاق بعد مباراة شهر أبريل أثر عليكم؟ ليس هنالك وقت للراحة في هذا الشهر، ولكننا نعمل بصورة جيدة من الناحية البدنية وتراكم المباريات، وهذا ما يسبب لنا بعض الإرهاق الذهني أيضا. وكما قلتم اللاعبين كانوا جيدين. إسكو اليوم من ناحية الأداء والأهداف وأيضا أهميتها كان على مستوى عالي جدا، وأنا سعيد بالأهداف وسعادتي تزداد بالعمل الجماعي الذي قدمه الزملاء، وإسكو يستحق هذا الثناء. ماذا الاحتفال بالهدف، هل قلتم له شيء لإسكو؟ أعتقد أنه أراحنا كثيرا الهدف وساهم في تحقيق النقاط الثلاث بغض النظر عن المعاناة، وهذه أفضل طريقة لبداية الأسبوع القادم أمام باير وبعده الكلاسيكو. نحن نفكر فقط في المباراة الحالية، والآن يجب أن نغير العقلية لمباراة باير ميونخ ومن بعده الكلاسيكو. نحن نسحب مباراة تلو الأخرى، واليوم الجميع قدموا أفضل ما لديهم. تهانينا.